البنات، وش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ حوالكم لاباس؟ ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم لاباس. البنات، اليوم ان شاء الله راح نديرو بريوش لوليداتنا يشربوا به القهوه. عندنا لهنا في المقادير، عندنا كاس ونص حليب يكون دافي، هاهو فرغوه، كاس وها هو النص حليب دافي. عندنا لهنا 3 مغارف سكر. لهنا عندنا 2 بيضات، هاهم. عندنا مغرفة زبدة بعدا نستعملوها. لهنا البنات نزيدو 3 مغارف تاع زيت. ها 3 مغارف تاع زيت. هيا نخلطو كلش. لهنا البنات نزيدو مغرفة كبيرة تاع خميرة تاع الخبز، مغرفة كبيرة. عندنا السر في البريوش تاعنا هي حبة فرماج، ها هي حبة فرماج تعطينا البنة في البريوش. لهنا البنات دوكا نبداو نزيدو في الفرينة. هذا الكاس الاول، هذا الكاس الثاني، هنا الكاس الثالث. عندنا الكاس الخامس نزيدوه غير بشوية ونطموه العجينة تاعنا. كل واحد الفرينة تاعو قداه تديلو من كاس، قادرة تديلك حتى 6 كيسان. ها نطموها حتى نتحصلوا على عجينه طرية. ها هي لهنا الكاس السادس نزيدوه ثاني بشوية حتى تطم العجينة تاعنا. ها البنات هاي طمت معانا العجينة، ها هي تقعد تلزق معانا في يدينا. ها هي دوكا نغطيوها نخليوها تروبوزي 10 دقائق ومن بعد نديروا لها الزبدة. ها خليوها دوكا تروبوزي 10 دقائق ومن بعد نجيبوا المغرفه تاع الزبدة، ها هي ندخلوها في العجين مليح ومن بعد نشوفوها. ها البنات هانا خليناها 10 دقائق خمرت معانا. دوكا نجيبو مغرفه تاع زبدة، هيا ندخلوها لهنا في العجينة. ندخلوها دلكوها هكذا حتى تدخل الزبدة معانا. نعجنوها. اللي يعود عنده البيترا يقدر يستعمل البيترا. ها البنات هانا دخلنا الزبدة، شوفوا كيفاه تولي طرية. دوكا نزيدو نخليوها تروبوزي 5 دقائق ومن بعد نشوفوها. لهنا البنات نحلو العجينة تاعنا باش نديرو لها واحد l'astuce، هيا باش تجي مورقه معانا. لهنا البنات هانا حلينا العجينة تاعنا. لهنا البنات هاو l'astuce، نديرو الزيت ونديرو نشا، ها هي اللي ندهنو la pâte تاعنا. ها تحبوا تدهنوها بال pinceau، تحبوا تدهنوها بيديكم. ها هي ها البنات نشا درنا مغرفه كبيرة والزيت درت 2 مغارف. نقصوها بهذه الطريقة. ها غطا سما عشوائيا، ومن بعد نديرو هاك. هكا ونزيدو نعجنوها شوية حتى يدخل الزيت والنشا يورق لنا الورقة، يورق لنا العجينة. ها البنات نعجنوها بهذه الطريقة، ندلكوها شوية برك. دوكا لهنا البنات نبداو نحلو العجينة تاعنا. لهنا البنات هنا حلينا العجينة تاعنا، عندنا لهنا حبيبات الشيكولا هذه هيا، ولا عاد عندكم الزبيب تقدروا ديروا ثاني الزبيب هكذا. روليوها هكذا. ها البنات هيا نضغطو مليح منه. ها هي ها البنات نديرو الطريقة هذه تاع الخيط، هي تقصنا العجينة مليح. ها هي خير من الموس، نديرو هاك نضغطو. دوك نكملوها ونشوفوها في البلاطو. ها لهنا البنات درنا صفار حبه بيض، هيا وندهنوه الحبة تاعنا. هاني خليتها زاد خمرت معانا، ومن بعد ندهنوها بصفار بيض. دوك نكملوا الكمية ونشوفوها. ها البنات لهنا دوكا ال four تاعنا راهو يسخن، نزيدو نخليوها تخمر معانا مليح ونلوحوها في ال four طيب حمراء من تحت، ونزيدو نشعلو عليها من فوق تحمر ونحيوها ونشوفوها. ها البنات ها وجد معانا البريوش تاعنا، شوفوا كيفاه جا، شوفوا ها جا معانا خفيف، ها هو وبنين. نتمنى ان شاء الله تجربوه، تعطيونا الراي تاعكم كيفاه جاكم، ديرونا les j'aime، ديرونا abonner القناة، وشهي طيب.